أن هذا القانون الواضح تعارض مع الدستور، والنتيجة متوقعة أن المحكمة الدستورية راح تثبت أن هذا القانون غير دستوري. بالتالي إذا قالت المحكمة عكس ذلك فالخط أو الطريق الآخر مفتوح للأخوة الذين يعني يريدون تعديل هذا القانون. إلى هذه اللحظة لم يتم تقديم أي مشروع لتعديل هذا القانون، ولكن لا يوجد تضارب بين المسار الأول اللي أنا قاعد أتبناه اللي هو تحويل القانون للمحكمة الدستورية. الطريق الثاني اللي سمعت من بعض الزملاء أنه يعني لهم نية بتعديل هذا القانون، أنا داعم لهذا التعديل، ولكن من وجهة نظري أن احنا دائما إذا نريد أن نخدم موضوع يجب أن نعرف طبيعة أو إمكانية تطبيق هذا الموضوع. يعني على سبيل المثال تعديل المادة الثانية من الدستور، الكل مجمع، لماذا لم يتم تقديم تعديل المادة الثانية من الدستور؟ ولماذا كتلة الأغلبية اللي أنا منها ارتأينا أن لا نقدم تعديل المادة الثانية من الدستور وأن نقدم بديل مادة 79 من الدستور؟ لأن هناك موائمة وملائمة يجب أن تكون بالاعتبار. الإخوان أو من يريد أن يعدل القانون يحتاج إلى أغلبية عادية في بادئ الأمر، وأنا قلت حق الإخوان أن حتى كتلة 35 ممكن تنقسم على نفسها في هذا القانون. لكن المشكلة وين راح تكون؟ المشكلة إذا أن في أقر في مجلس الأمة في المداولتين وتم رده من الحكومة. إذا الحكومة ردت هذا القانون، إذا ردت هذا القانون تعرفون أن احنا نحتاج أغلبية الثلثين. صلح لي الدكتور إبراهيم، نحتاج أغلبية الثلثين اللي هي غير متوافرة أصلا الأغلبية الثلثين غير متوافرة، فبالتالي سوف ندور في حلقة مفرغة. لذلك أنا قدمت وأتمنى من الإخوان اللجنة التشريعية الآن الطلب أمامهم، أتمنى أن لا يكون هناك تعارض بين المسار الأول في طلبي في تحويل قانون المحكمة الدستورية والمسار الثاني في تعديل القانون اللي أنا شرحت لكم باختصار أيهما أسهل ومع إمكانية تحقيقه. أنا هذه يعني باختصار هذا الحديث عن طلب حالة قانون الدائرة الإدارية للمحكمة الدستورية. أتمنى أني عرضت الموضوع بشكل أنا تربوي، دكتور تربوي، ماني دكتور قانون، ولكن بحكم واقعنا السياسي أو بحكم وضعنا السياسي يجب أن نكون ملمين في مواد الدستور. تكلمت بما أعرف، لم أتقدم خطوة، لأن أنا أعرف أن يجب أن نرجع إلى الناس المختصين في هذا المجال. رجعت للدكتور إبراهيم محمود ورجعت كذلك للدكتور بدر رجال حتى يعني نستفيد من هذا الاختصاص، وهذا الأمر يزيد الموضوع قوة. إذا أردت أن تتحدث، إحنا أعضاء مجلس الأمة يعني قليل فينا الخبرة في القانون أو في مشاريع النفط أو في أي وزارة معينة، ولكن الصحيح أن نرجع لها الاختصاص ونستمد منهم الآراء الدستورية الواضحة. فأنا هذا ما لدي، وأترك الحديث للدكتور بدر رجال. شكرا.